أما قوله أمة ضائعة ربا وزنا وفواحش ليس لي وقت لكي أشتغل بالردود. قال لو أنهم حذروا من الشاب خالد وغيره حذروا الناس من شرهم لنفعوا الإسلام والمسلمين، ولكن اشتغالهم بعلمائها أكثر من اشتغالهم باليهود والنصارى وما يفعلونه بالمسلمين. الجواب على هذا أن هذا الكلام فيه تناقضا ظاهرا، فإن العلماء والدعاة هم أعلم بالواقع من غيرهم، وأنهم لم يردوا على أهل البدع إلا لأنهم أشد خطرا على الدين من أهل المعاصي، وهذا بإجماع العلماء. ذلك لأن أهل البدع كما هو معروف عند علماء الأمة أنهم شر من أهل المعاصي وأهل الشهوات. وقد ذكر شيخ الإسلام ابن تيمية أن أهل البدع شر من أهل المعاصي الشهوانية بالسنة والإجماع. أهل المعاصي ذنوبهم هو فعل بعض ما نهوا عنه من سرقة أو زنا أو شرب خمر أو أكل مال بالباطل. أما أهل البدع ذنوبهم ترك ما أمروا به من اتباع السنة وجماعة المسلمين. ونقل أيضا عن أن البدعة أحب إلى إبليس من المعصية، أن المعصية يتاب منها والبدعة لا يتاب منها، كما هو منسوب إلى سفيان الثوري. وعلى هذا ينبغي على أبي حفص أن يتقي الله في علماء الأمة وألا يقلل من شأنهم في عيون الناس، ولا يتهمهم بما هم بريئون منه. والذي ينبغي أن يقال أن أهم شيء بالنسبة لعلمائنا ودعاتنا أن يشتغلوا بتفهيم الناس الإسلام الصحيح المسطح، بتربيتهم تربية صحيحة، لا بإشغالهم بأمور حماسية وعاطفية، لأن ذلك يصرفهم عن التمكن من فهم الدعوة التي يجب أن يقوم بها كل مكلف من المسلمين كتصحيح العقيدة وتصحيح العبادة وتصحيح السلوك. وهذه من الفروض العينية التي لا يعذر المقصر فيها. وأما الأمور الأخرى فبعضها يكون من الأمور الكفائية، كمثل ما يسمى الآن بفقه الواقع والاشتغال بالأمر السياسي الذي هو مسؤولية من لهم الحل والعقد، كما أصبح ذلك بشكل واضح شيخ الباني رحمه الله سبحانه وتعالى. أما أن يعرفه بعض الأفراد الذين ليس بأيديهم الحل والعقد ويشغلوا جمهور الناس بالمهم عن الأهم كما أصبح ذلك الشيخ، فذلك مما يصرفهم عن المعرفة الصحيحة، وهذا ما يمكن أن ننسه من مناهج الأحزاب والجماعات الإسلامية اليوم.